ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السكرات الموت ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضل عمن سواك قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتضل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا قاضي الحاجات يا دافع البليات يا حلال المشكلات يا مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين أي الله عند قدوس أنا عند مناكر سيكار بدكار نحر كنزل الله الله شرعا غنما دمجا الله ترازات لي والله رزانا قولي ترازات لي الله رز دينا شمشتا غنا ترما فرما الله أي الله عند قدوس حاز غري الله وقامل كتن الله ترغبان دي الله شلو قرآن الله ربك ساينا مسلو الله ترحسه والله كمحمد تزانا ما توفق جا الله تو الله يبر صدقه والله صدقه جاري بره قبول غري الله أي الله عند قدوس شلو قرآن إنه درزه قرآن نيكو الله فارنا كسه دوري نيكو سه مدن قرآن دي الله والله قرآن إنه وسيلة لي الله أي هذا عند قدوس يور ما بافر الله حياة السعادة تمر تخوب بشي بركة سن الله أي الله يبر ما بافر الله كورما جيتا يود الله أوجيت الله كورما ده هنا وشان ده الله شان ده بدر سن الله الله كبر الله جنة الله سورة قدر سن الله أي الله عند قدوس الله كبر الله يلا والله جنة الله سورة قدر سن الله أي الله عند قدوس زباي الله زينيت جريد الله نيتر مقصد رفورة قدر سن الله الله قرآن شريف وسيلة لي الله يبر دادا دادي نانا ناني الله أجنا كشر گناه ترى مغفر دسنا الله الله عند قدوس حاز غير الله يبر رحمة المد بركة دسنا الله الله يبر اور گناه ترى مغفر دسنا الله والله فوزين بيبي بشر گناه ترى مغفر دسنا الله والله فوزين در أنا وشانت الله شانت بدر دسنا الله والله قامت صحة آرامت نصيب فرماسنا الله الله عند قدوس زباي دي الله يبر والله مقصد رفورة دسنا الله يبر رحمة المد بركة دسنا الله إذا رزق رفارة قدسنا الله والله حياة السعادة تمر تخوب بشي بركتنا الله أي الله عند قدسنا تزيدون أنا أقول صلى الله بيا قناتنا ما قدسنا الله والله إذا دستها وكل قناتنا ما قدسنا الله والله إذا ما جكل دستها وكل قناتنا ما قدسنا الله والله إذا الله هو تشدد لي والله دستها قدسنا الله والله بيتجمع الله زحارك مشكلات أصلا فرمسنا الله والله قاعد يقول مشكلة أكسيدنت تعبت فرمسنا الله والله كافر الذنوب تعبت فرمسنا الله والله يبر الله حياة السعادة عمر خوب بشي بركة سن الله الله يبر رحمة المد بركة سن الله رزق رفارة قدر سن الله والله إلا غريب غرو بركة سايفر بالله توفيق سن الله يا كي صاحب سمعر بيت سايفر بالله توفيق سن الله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله بالعالمين آمين برحمتك يا رحمن الرحيم